السلام عليكم، السلام عليكم. اذا اليوم حبينا نحييه هالعامل البلدي هذايا، نحيوه، فهمت ليه؟ سي بوسعيد ولدنا هذايا، سي بوسعيد ولدنا في هالشتاء هذايا. نحاولوا وانه كل مرة نلقاو واحد من هالناس هذوما نعاونوه. سي بوسعيد، شنو احوالك؟ لاباس بابا؟ عندك كيف تخدم في البلدية سي بوسعيد؟ قد عندك؟ من الثورة لتوا؟ وباهي شهادة البلدية باهيه؟ ها؟ الحمد لله. وديما انت بقعة هذه بقعة نتاعك هذيا؟ ها؟ قاعدين يعطيوكم في حقوقكم ولا؟ تاخذوا في الحليب وتاخذوا في كل شيء؟ ها؟ معناتها كل شيء قاعدين تاخذوا فيه كل شيء؟ اذا حبينا اليوم من خلال اللمسة هذه، لمسه وفاء، حبينا نحيي هالناس هذوما. كل مرة ناخذ قلم. اليوم خدينا اخونا ابو سعيد. تحب تقول حاجة ابو سعيد؟ انت تحب تقول حاجة؟ ها؟ ها؟ به كان تنصح العباد على باش ما يقلقوكش في الخدمة نتاعك، شنو تقول لهم يا ابو سعيد؟ ما عادش طيشوا في الشارع، شنو تقول؟ شنو فين تقول لهم؟ قول لهم طيشوا فين؟ طيشوا في الحاويات. يقلقوك ياسر ابو سعيد؟ كيفاش؟ ها سمعتكش؟ يقلقوني برشا، يقولوا طيشوا الدنيا غادي، طيشوا، يقولوا طيشوا، يقولوا. اذا نتشرفوا نحن اللي هالعامل البلدي هذايا هو. واما علاش ابو سعيد ما لابس شلاك؟ علاش هكا؟ يا ما اسمعني، في الشتاء كيف هكا، فهمت ليه؟ اسمعني ابو سعيد، عليه هكا في الشلاكه اللي لابس هكا وخي دنيا. بسرعة. هاي عليه ما حبش يعطيكم؟ لا مش معقول، اغزر لي لابس الشلاكه هكا، والله ما معقول يا دنيا شتاء، فهمتي ليه؟ كل شيء انت تخدم هكا في الخدمة هذه. قداش تلبس ساقيك انت؟ ها؟ لا حول ولا قوة الا بالله. ها؟ هاي هي ما خاطر اسمعني، بشلاكه لابس شلاكه في الطقس هذايا مش باهي، مش معقول. ربي يحميك يا ابو سعيد وربي يعينك، فهمتي ليه؟ ولا لقاء.